في الأمانة العامة العتبة العلوية المقدسة بذكرى ولادة السيدة الصديقة الكبرى فاطمة الزهراء سلام الله عليها، عبر إطلاقها لأسبوع العفاف، هذا الأسبوع الذي إن شاء الله ينشر ملامح العفة والحشمة في أجواء الأسرة المسلمة داخل النجف وخارجها. اليوم نحن نعيش أضخم فعالية في هذا الأسبوع، وهي فعالية مهرجان التكليف السنوي ال12 الذي سيتوج الفتيات اللاتي بلغن سن التكليف الشرعي. أول شيء هي مناسبة ولادة سيدتنا ومولاتنا الزهراء فاطمة سلام الله عليها، وبهذه المناسبة صار هو حفل تكليف وتشريف لبنوتاتنا وتلميذاتنا اللي صاروا بالصف الثالث وتكلفوا، إن شاء الله راح يتكلفون ويتشرفون بهذه المناسبة، إنه راح يعني يلتزمون بكل الطاعات وبكل الأشياء المطلوبة من عندهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو جايين تسوون اليوم هنا؟ نتكلم. غير عمركم وفرحانين بالشيء اللي انتم راح تقدموه؟ ايه، عمري 9. وانتي؟ 9. 9. يعني شنو شعوركم وانتم اليوم جايين بصحن امير المؤمنين حتى تكلفون وترتدون الحجاب؟ حلو. شنو شعورك؟ كلش حلو. زين، ماما وبابا فرحانين اليوم بيكم؟ ايه. يا مدرسة انتم؟ مرام. شنو جايين اليوم تسوون هنا؟ حفلة تكليف. ايش قد اعماركم وفرحانين بهذا اليوم؟ 9. ايه، فرحانين. يعني فرحانة وانت راح تلبسين الحجاب وتصورين؟ ايه. شنو شعور ماما وبابا؟ فرحانين.